سؤال، لو ما كنت سعاد ب 2020 أي دور كنت بحب ألعب؟ لو ما كنت سعاد ب 2020 يمكن كنت بحب ألعب دور صافي بس عبنت، لأنه معودين نحن نشوف شباب أو رجال عم بيلعبوا هيك أدوار، حلو نشوف بنت، بحس تطلع فكرة غريبة ودور مركب وحلو كتير، ويا عفو الله.